أهلا بكم متابعي تعلم قواعد اللغة الفرنسية في الدرس 31 31. في هذا الدرس سنتعلم كيف نستخدم أدوات نسميها أدوات اللغة العربية تخص البارتيتيف. بارتيتيف يعني الاقتسام، جزء من كل بارتيتيف، مشاركة، اقتسام. وسنتعلم أيضا كيف أميز ما بين وقت بدي استخدم الشيء بالإجمال بالفكرة العامة وبدي استخدم إنه جزء، ورح نشوف استخدام دو مع إنه شو بيعني. سنبدأ. إذا دو، دو لا، دي. هلا دو هي دو لو فصارت عنا دو. دو لا بقيت مثل ما هي. دو لي فصارت دي. إذا بنسميهم بارتيتيف يعني اقتسام. بقول je mange de la salade، يعني أنا بدي آكل سلطة. طبعا ما كل السلطة، بدي شوية سلطة، فبستخدم je mange de la salade، ما في عندي مشكلة. كمان بدي آكل مع السلطة du poisson. du poisson يعني de le poisson، قطعة شوية poisson، قليل من البواسون، ما كل البواسون بالدنيا، ما كل السمك. et des fruits وشوية فواكه. رح نشوف كيف نعبر عن هذا الكلام تحت اسم لي بارتيتيف. في المشهد لدينا الشوكولا وعندنا كريم وعندنا نوا زيت اللي هو خلينا نسميها الجوز، هو مثل البلوط. وعندنا اجانا قالب جاتو مصنوع من عدة شغلات. كيف بعبر عن الاشياء؟ بقول أنا جيم لو شوكولا، أنا بحب الشوكولا، وين ما رحت بحب الشوكولا. إذا أون جينيرال بحب كل أنواع الشوكولا. إذا جيم ما بدها دو، جيم لو شوكولا ديريكتومون. بقول يعني مباشرة بقول جيم الشيء اللي بحبه. بحب اسم معين، فإنه دائما الاسم بيكون قبله ارتيكل. فجيم لو شوكولا. J'aime la crème féminin هذا masculin. J'aime les noisettes بحب الجوز وعجز. طيب اجاني قلب جاتو او شفت جاتو. dans ce gâteau il y a في هذا الجاتو شو في بقلبه؟ بقلبه دو شوكولا، يعني شوية شوكولا مع كل الشوكولا. إذا de le chocolat du chocolat. de la crème، عندك crème ودي نوازات. لا هنحاول ناخذ الاشياء بشكل قواعد بقى. قاعدات حط لي اياها. بنقول لو لا لي، بستخدم لو لا لي معناتها تعني تو لانسومبل، يعني كل المجموعه، كل هالانواع. خلينا نسميهم الانسومبل ما كل الانواع. بقول جيم لا فيوند بحب اللحم، انا من الناس اللي بحب اللحم. جيم لو بحب الماء. جيم لو بواسون بحب السمك. جيم لي فروي بحب الفواكه. إذا بحبها توتال ومومن على الإجمال. أما دو، دو لا، دي بارتي دو لانسومبل، يعني جزء من كل. بقول جاشيت دو لا فيوند، ما اشتريت كل اللحم، اشتريت دو لا فيوند، دو لو، du poisson, des fruits. هنا دو هي دو لو، صار دو ودو ده. إذا بتفادني استخدام دو مع الارتيكل لو لالي، استخدمت البارتيتيف. لحد الآن عنديها بارتيتيف. في عندنا ملاحظة، بستخدم دو، دو لا، دي أيضا devant les quantités non exprimées ou non compatables. بستخدم دو لا، دو لي، دو دي بستخدمها أمام الكميات ما معبأ، يعني نون اكسبريمي، ما أنا محددة، ما مذكور شو كميتها، ما مذكور شو كميتها. وقت قلت أنا il y a
دي شوكولا، عرفتي ليش كمية الشوكولا؟ ما عرفتها. إذا مسمية نون اكسبريمي، ما معبر عنها. اكسبريمي معبرة، حددها، عرفها. نون اكسبريمي أنا معرفة. إذا من أجل الكميات نون اكسبريمي، أو نون كومباتابل، ما بتنعد. يعني إذا قلت جو مانج دو ري، بقدر أعد الري، بقدر أعد الرز، ليش أكلت كم رزاي، بسميها هاي نون كونتابل، نون كونتابل، ما بينعد. vous avez du feu، تريد تتدفى، بقدر أعد قديش تتدفى، كم كيلو كالوري، كم كالوري، ما بقدر، فبقول du feu. vous avez du feu، vous avez du riz، et là de la patience et du courage. عنده صبر وشجاعة، بقدر أعد بالصبر، بقدر أعد الشجاعة، إذا نسمي هذا non compatible. بالفرنسي بقول no compatible، بالإنجليزي بقول non، لأنه بنلفظ كل الحروف، فهو نقول no. أعذر إذا شي مرة لفظت التعبير ما تماما بالفرنسي. non exprimé و non compatible. Il a de la patience et du courage. Mais il y a du soleil, il y a du soleil, il y a du vent. شايفين اختلف معي التعابير، بدأت تتقدم معي أكثر كيف بدي أعبر عن الأشياء. il y a du soleil, il y a du vent, il a عنده de la patience, il a du courage. vous avez du riz, vous avez du feu. إذا من الأشياء البارتيتيف أيضا non exprimé et non compatible. بقول je mange de la viande، ما بقول je mange la، يعني بصير كل الفياند، non. je mange de la viande، je mange des pâtes، باكل أنا كمان je mange de. إذا نعرف je mange de، j'aime le lait، j'aime le lait، أما je mange de. ما ننسى je mange de، je mange de la viande. إذا الدرس تناول عن البارتيتيف. البارتيتيف استخدام دو مع الارتيكل ديفيني، دو زائد الارتيكل ديفيني، لو لالي تعني بارتيتيون، استخدام الاشياء ما بتعبر عن كميتها ولا بتنعد. مهم هذا الدرس وقت بدي اطلب طعام، وقت بدي اوصف وجبة أكل من إيش مألف فيه، فيها il y a de، il y a da، il y a de là، il y a des، ها. وبعدين j'aime، كيف بميز بين j'aime je mange de. ننتقل إلى التمارين. التمرين الأول والثاني. يعرفني هذا هون على أنواع من الأطعمة، هذا الدرس بيزيد لي مفرداتي بالأطعمة. وعندنا التمارين 3 4 5 كمان، هي تقريبا نفس النمطية، فراغات بدي أعبيها في وصل شيء مع شيء مشان أكمل جملة، أقلب جملة البارتيتيف. الآن الكوريج عندي تصحيح الدرس 31 بهذا الشكل. في ختام الدرس أتمنى لكم أطيب الأوقات وأسعدها. إلى اللقاء في الدرس القادم.